صف على اليمين وهات وراك. بعيوني، تفضل. هيك الحوار يلي بدور بين شرطي المرور والمخالف، هذا الحكي بكل دول العالم، بس عنا بسوريا الوضع بيختلف شوي. أنا استخبارات ولك، جملة سمعناها عم تنقال من فترة لشرطي المرور بدمشق. عم يقاقي علي. هالجملة بقى طلعت من أنثى حكت بلهجة طائفية واستلمت عناصر مرور كمان. جاي خالف ما خلصنا من القاقي قاقي علي. وقبل سنتين في فيديو ضرب ترند، سيدة cute هاجمت شرطي مرور وقالت له لعمى بعيونك ولك حيوان. لعمى بعيونك لك حيوان. روح علينا. واليوم طلع فيديو جديد عن اعتداء على شرطي مرور بحلب. ليش عم تصور؟ ها السؤال بعد كوشة الفيديوهات انه ليش شرطي المرور تحديدا حيطه واطي؟ هالاستسهال بالعياط والشتائم ما بيطلع الا بوش شرطي المرور. عندك علم يا bro انه مهنة شرطي المرور تعد من اشق المهن؟ عد لإلك. بتلاقوه واقف بعزدين طاقة الشمس بالصيف، وكمان بعزدين طاقة البرد بالشتاء، مطر، تلج، ليل، نهار، واقف مثل البسمار ما بيتزحزح. هاد كوم وخناقاته مع الشوفيرية كوم تاني. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء، يعني بس يوقفك شرطي المرور ويقول لك صف على اليمين، بتقول له تكرم يا غالي، تؤمر ما يؤمر عليك ظالم.